رقيبه. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلالة في النار. إن الله سبحانه وتعالى شرع الزواج لحكم سامية ومقاصد رامية، فقال سبحانه: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له جاء. لذا استخار الله سبحانه وتعالى الحاج يحيى حسن عبد العزيز يحيى في أن يزوج ابنته نرمين يحيى حسن عبد العزيز للأخ خالد أشرف منصور رجب المرسى عبد المجيد زواجا شرعيا على كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم وعلى مهر مثيلتها من النساء. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يبارك الله لهما وأن يبارك عليهما وأن يجمع الله بينهما في خير وعلى خير. اللهم احفظهما من بين يديهما ومن خلفهما وعن يمينهما وعن شمالهما ومن فوقهما، ونعوذ بعظمتك أن يغتالا من تحتهما. اللهم إنا نسألك لهما في هذا الزواج البر والتقوى ومن العمل ما ترضى، وآت اللهم نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. والحمد لله رب العالمين. حق يحيى: الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. ولي الصالحين. ولي الصالحين. وأشهد أن محمدا. وأشهد أن محمدا. عبده ورسوله. عبده ورسوله. إمام المرسلين. إمام المرسلين. زوجتك. زوجتك. يا خالد. يا خالد. يا ابن أشرف. يا ابن أشرف. منصور رجب المرسي. منصور رجب المرسي. ابنتي نرمين. ابنتي نرمين. يحيى حسن عبد العزيز. يحيى حسن عبد العزيز. البكر البالغ. البكر البالغ. زواجا شرعيا. زواجا شرعيا. على كتاب الله. على كتاب الله. وسنة رسوله. وسنة رسول الله. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. وعلى مهر. وعلى مثيلتها مثيلتها من النساء من النساء. والله على ما اقول وكيل. والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. رب العالمين. يا خالد الحمد لله رب العالمين. واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين واشهد ان محمدا عبده ورسوله امام المرسلين، وانا قبلت الزواج من ابنتك نرمين يحيى حسن عبد العزيز البكر البالغ زواجا شرعيا على كتاب الله وسنة رسوله صلى الله الله عليه وسلم، وعلى مهر مثيلتها من النساء، والله على ما أقول وكيل. والحمد لله رب العالمين. نقول جميعا مع بعض: بارك الله لهما، بارك الله وبارك عليهما، جمع الله بينهما في خير وعلى خير. اللهم صب عليهما الخير صب. آمين. آمين. اللهم صب عليهما الخير صب، ولا تجعل في عيشهما وجلا ولا نكدا، ولا تجعل رزقهما كدا، واجعلنا وإياهما من عبادك السعداء. آمين. لنا ولهما ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. آمين. كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. آمين. واجعلنا يا مولانا من الراشدين. آمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات. آمين. وترك المنكرات. آمين. وحب المساكين. آمين. وأن تغفر لنا وترحمنا. آمين. وتقبضنا إليك غير مفتونين. آمين. اللهم إنا نسألك حبك. آمين. وحب من يحبك. آمين. وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. آمين. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. آمين. والحمد لله رب العالمين. آمين. ألف مبروك يا جماعة.